السلام عليكم حبات الغاليات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحه وبخير وعافيه. ان شاء الله يجوز نهاركم مبروك. اليوم جيتكم بوصفه خاصه بصبغ الشعر باللون الاشقر، باللون يعني الكركمي. رائع جدا هذا اللون، لون يحبوه بزاف البنات، يعني بمكونات رائعه جدا، مكونات موجوده في البيت تاعك وراح تفيدك بزاف هذه المكونات. كذلك للعنايه بالشعر تاعك، بالاضافه يعني لصبغ الشعر باللون الاصفر. هذه الوصفه يعني وصفه ناجحه 100%. ولكن قبل ما نبدا في الوصفه تاعي، نتمنى كل واحد طبعا يجي للقناه، ما تنساوش تشتركوا في القناه، كذلك ما تنساوش تفعلوا الجرس ليصلكم جديد ام جديد. نبدا مع اول مكون في الوصفه واللي هو صفار البيض. هنا بالنسبه للبنات هذه الكميه راح نستعملوا صفار بيضه واحده، هذه اللي تقدر يعني هذه الكميه راح تكفيك للنصف الكميه تاع الشعر تاعك فقط. يعني اللي تبغي دير للحواف تاع الشعر تاعها فقط تبغي ديره باللون الكركمي، واللي حابه دير للشعر تاعها كامل دير صفار بيضتين وتدوبلي يعني وضعف المكونات اللي راح نضيفوها فيما بعد. راح ندير صفار بيضه واحده، صفار بيضاء واحدة. يعني هذا الصفار كذلك مفيد للشعر ولترطيب الشعر وتنعيمه وتغذيته، منع تساقط الشعر، تطويل الشعر. حتى الصفار البيض يعني يطول الشعر تاعنا ويفيدنا بزاف بالعناية الشعر تاعنا. بالنسبة للمكون الثاني واللي هو المايونيز، مايونيز كذلك يحتوي على صفار بيض والزيت النباتي اللي راح يفيدنا بزاف في ترطيب الشعر، وكذلك ما يخليش الكركم. يعني معروف ان الكركم يحرش ينشف الشعر، لان هاد المكونات البيض، صفار البيض، المايونيز راح يرطبوا الشعر تاعنا بنسبة كبيرة جدا ويحافظوا لنا على الشعر ويمنعوا من التساقط. المايونيز مفيد جدا لتنعيم الشعر، يعتبر ككيراتين كذلك طبيعي للشعر. يعني كاين اللي يستعملوا مايونيز ككيراتين للشعر. هنا راح نديروا ملعقة كبيرة تاع مايونيز. بالنسبة للمكون الثالث واللي هو زيت الزيتون، زيت الزيتون كذلك مفيد جدا لتطيب الشعر، تنعيم الشعر، حفاظ على الشعر، العناية بالشعر، حماية الشعر من التقصف والتكسر، وكذلك حماية الشعر من الجفاف اللي قد يعني يصيب كي نصبغوا الشعر تاعنا. كاين جفاف يصيب الشعر تاعنا، خاصة الناس اللي يستعمل بزاف صبغات. يعني تقدر تستعمل هذه الصبغة، هذه الصبغة الرائعة جدا. هنا راح نديرو كذلك ملعقه زيت الزيتون كبيره، ملعقه اكل اللي راح نعبروا بها واحده. هنايا كما قلت لكم البنات تقدروا تضعفوا المكونات بالنسبه للبنت اللي بادير الشعر تاعها كامل. انا راح ندير نصف الشعر فقط. ثم راح نضيفوا ملعقه تاع لوكسيدون، يعني الفوليم تاعه، يعني راح نستعملوا الفوليم 30 فوليم 30 كما كنتوا تشوفوها امامكم في القرعه. يعني الفوليم 30. اللي تحب تستعمل يعني للشعر تاعها باللون الاسود تستعمل فوليم 40 باش تخرج لها الوصفه. وننصحكم البنات هنايا استعملوها على اللون البني، هذه الوصفه ما تستعملوهاش على اللون الاسود، ما راح تخرج باللون الكركمي، تخرج باللون البني. هذه هي الوصفه. راح نديروا كما قلت لكم ملعقه كبيره تاع لوكسيدون بالفوليم 30. ثم راح نضيف المكون المفيد جدا والمهم في الوصفه تاعنا واللي هو الكركم، واللي راح يصبغ لنا الشعر تاعنا، وبهذا اللون راح نصبغوا الشعر. الكركم كذلك مفيد جدا للشعر، ترطيب الشعر وتنعيمه. كذلك هو عنده حاجه يعني مش مليحه فيه، انه ينشف الشعر، ينشفه من الزيوت. وحنا راح نستعملنا زيوت، يعني استعملنا زيت الزيتون اللي راح يحافظ لنا على الشعر، استعملنا المايونيز كذلك اللي راح يرطب لنا الشعر. راح نديروا ملعقتين من الكركم، يكونوا يعني ما يكونوش بومبي، يكون ممروطه فقط، يعني مملوءه بهذا الشكل، يعني ملعقه كبيره. بالنسبه للبنات هنا باش نخلطوا الوصفه تاعنا ما راح نستعملوا هذه الملعقه الحديديه، نستعملوا ملعقه تاع البلاستيك باش نخلطوا الوصفه تاعنا. يعني كي تكوني مستعمله اوكسيدو ولا صبغه، يعني ننصحك باش تستعملي بلاستيك، ما تستعمليش هاد المواد يعني ولا الادوات الحديديه، استعملي بلاستيك باش تخلطي الوصفه تاعك. هنايا البنات يعني راح نستعملوا هاد الملعقه البلاستيكيه باش نخلطوا جيدا المكونات تاعنا. وراح بالنسبه لهاد المكونات بعد ما خلطوهم البنات شوفوا راح نتحصلوا على هاد العجينه ولا هاد الخلطه، يعني على شكل الصبغه اللي راح نستعملوها للشعر تاعنا. هاد الصبغه يعني رائعه وناجحه 100%.
بعد ما نخلطوها لازم نخلطوا جيدا الصبغه الوصفه تاعنا، يعني حتى تخلطوا جميع المكونات تحصلوا على خليط متجانس. بالنسبه لطريقه الاستعمال راح نستعمل هذه الوصفه، راح ندير يعني كيس بلاستيكي ولا استعملوا قفازات بلاستيكيه على اليدين تاعكم لان الاكسيدو ياثر في اليدين وياكلهم، يعني ياكل اللحم تاع اليد. ديروا ليغو ومشوا كامل هذه الوصفه على الشعر تاعكم بينسو ولا تقدروا تستعملوه باي حاجه. هنا يا البنات يعني هذه الوصفه مشوها على كامل الشعر، يعني حاولوا انكم ما توصلوهاش الفروه تاع الراس، يعني كاع الصبغه حاولي انك ما توصليهاش الفروه تاع الراس، ماشي غير هذا، يعني اي صبغه راح فيها لوكسيدو راه فيها مواد كيميائيه، يعني الصبغات يعني لا نستعملهم للشعر تاعنا العادي. هذه الصبغه راه فيها مواد طبيعيه بالاضافه الى الماده الكيميائيه اللي هي لوكسيدو فقط. نمشوها كامل على الشعر ومن بعد نمشطوها مشط باش يعني كامل هذه الوصفه تمشي لنا في الشعر ويجينا الشعر اللون موحد تاعها ان شاء الله. وننصحكم باش ديروها على اللون البني ولا اللون يعني اللي فاتح، ما ديروهاش على اللون نوار كوبو، يعني نوار كوبو ما يخرج فيه كاع الصبغه، يعني من الاول نقول لك ما ديريش كاع الوصفه، اي صبغه ما تخرجش عليه ماشي غير الوصفه هذه. بالنسبه للبنات اللي الشعر تاعها بني راح تخرج لهم لون رائع جدا جدا هذه الوصفه. خلوها لمده 4 ساعات، هذه الوصفه المده اللي راح تقعدها 4 ساعات باش تعطيك اللون اللي راكي حابته 4 ساعات. هذه هي الوصفه تاعنا البنات، وصفه رائعه جدا راح تنجح ان شاء الله معكم، يعني جربوها بالمقادير اللي درناها اليوم مضبوطه. نتمنى تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم، ما تنساوش تخلونا لايك الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، الى اللقاء في وصفه جديده ان شاء الله. دمتم في رعايه الله وحفظه.